مشيت لما جيت، وانا والله ابوي يم حلال ويم رفحه وابو روح يمه، لكن يوم علم انا ابو حلو والله اني رجعت تقديرا لشخصه. انا اول مرة يواجهك، لكن يقولون الرجال علم الحي والخيرين يبين، وانت تمشي على ممشى اهلك وغالين علينا وعلى الشمر جميعا. يعني لو نقدم الكلام، لكن ان شاء الله انه يعبر عن شيء بالصدر. يقول: هلا بك يا محمد يا ولد ماجد بدون حساب، عسى يا ابن عجل يفداك راع الرورغة والهيس. هلا بك باسم كل منيس الا من ورد مهاب، وابن عجل اسمه مدون مثل ما دون ابن منيس. تواريخ قديمة يوم كون الضلفعه وجراب، وشمر يعرفون اهل الثبات ونقوة الف الريس. اليوم صكت جموع العدا والخيل له ضبضاب، ما يقدم غير صعل يخلي ظهور الرمك والعيس. مواريث الشجاع اخو هيا نزه الجناب عقاب، اليمن قام ينخى يا يمن راس المعادي يديس. عقاب بن عجل راس الجموع مورد الهياب، شوير اللي مفاخرهم ما تمحى منها للتدليس. بمجده يفتخر كل حيوي عريبا ساب، وشمر تفتخر بامجاد موثوقة ما هي توهيس. وديع البيرق اللي يدب المتغطرسين الداب، وبقى ذكره يدرس في تواريخ العرب تدريس. عقاب اخو هيا علمه مع الاقراب ولا جناب، قبل ترسيخ الامن وقبل يفتح مكتب التجنيس. نفاخر بالعلوم الغانمه والطيب اليطاب، لنا حق انتباهابه وملعون جناب ابليس. هلا باسم الدويله واهل الحيزه مية ترحاب، عدد ما تكسر التيم السبوق وتنفرد بالريس. حضورك يا محمد بين ربعك يسعد الالباب. هلا باسم المفضل والفضيل متعبين العيد. مشكور مشكور مشكور. وهذا قليل. مشكور. طال عمرك. تسلم، ما قصرت. سفاح نيابة عني عنده أبيات ترحيبية، سفاح سطام الدريعي. مساكم الله بالخير على الجميع، استاذنكم بهذه الابيات من والد سلطان فهد الدريعي مهداة للشيخ محمد ماجد العجل. كفو. يقول: حييت يا شيخ ورث شيخة عقاب، شيخ للصعبات المشاكل يحله، اخو هيا لا صك ناب على ناب، السيف في وجه معادي يسله. ابو جري قبل ذكر كل الاسباب، جار العجل ما طب قلبه مذلة، شيخ معودنا على فتحة الباب، كل ليلة تنصى النشامة محله. شيخ لنا حلال عقدات الانشاب، بالطيب والمعروف فعله جبله، لك بالمعالي كل طايل ومرقاب، ومفاخر مثل نجوم مطله. منا يا ابو نايف تحية وترحاب لك يا وريث المجد والطيب كله، وتبقى محمد من عريبين الانساب، وذخر لنا وقت اللوازم ندله. شرفتنا في جيتك واللقى طاب، يا حافظ امجاد يشرف سجله، وسلامتكم. تسلم تسلم، صح لسان ابوك، تسلم. مشاعر محب وغالي، ساك سالم انت وابوك، تسلم.